طبعا بالبداية السلام عليكم. عليكم السلام. ارحب بك العفو يا استاذ علي وبالكادر اجمع، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى الامة العربية ان شاء الله. الله يسلمك حبيب عمري. اللي دارمي سبب لي احراج. شلون؟ اللي كتب هو العفو استاذ دارمي كتب ورا ما سمع الدارمي سبب الاحراج وصار يعني زعل بيها ولا حد الان. هسه غير نفتهم الزعل ويا من؟ الزعل ويا اخوتي. ويا اخوك؟ هاي ما نريدها طبعا. ان شاء الله ما يدوم. لا ان شاء الله على وجه قريب للمصالحة. خلينا نسمع الدارمي حتى دعوه من الجميع الى انه هذا الزعل اليوم ينتهي بينك وبين ان شاء الله. ان شاء الله. الدارمي يقول يلجمني جرح الليل من ينزف الوان وما يرضى جرح يروف من خيط الاخوان. هذا اكيد زعل يعني، فان شاء الله ماكو زعل. نسمع القصيدة الان علي. الك وديت قلب بظرف محتار وخبر عاجل اجاني بسرعة رديت، قالوا لي على ولف متيه الباب وطلع قلبه على ولفه وانا طبيت. قالوا لي على ولف متيه الباب وطلع قلبه على ولفه وانا طبيت، دمع صبت عيوني بيوم ملقاك وشمس طلعت علينا باخر البيت. لمن ظلينا تبكي عيوننا دموع مثل قطرة ندى بشفاينا الديت. صلاة الليل أصلي بوحشة الليل وصلاة الناس كلها بساعة صليت. لمن خطيت اسمك فوق المتون، اسم ذكراك فوق متون خليت. بصلافة عين عين تباوع الناس واشوفن جرح قلبك لو تعديت. 10 ساعات انا مطاوع الليل وجر اخر نفس بالقوة جريت. تنيتك والمضيف معذب وياي ولك من عيني قهوة عرب صبيت. تنيتك والمضيف معذب وياي ولك من عيني قهوة عرب صبيت. انكسر وياي مركب حبك الفات، كسرة قلب شاعر بيك شميت. وأون وما سمعت بيوم والناي ارجع هاي قلب شبيك. والناي بكثر هور الحويزه صار والناي منونن حيل ونت موت بيك. الله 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 الله، شكرا لك. نفس السؤال الى الفريق الاخر مرتضى السعيدي من.